الخير تاع، يعني شفت ولك الحبة كيف خشينه. الزرع تاع الريس محيو المحيط الرويجل فالصحراء المامشه بخنشله. اليوم رانا عندنا الفرينة ما شاء الله راهي متقدمة السنة، راهي خيرات ربي. السبوله راك تشوف فيها راهي خيرات ربي. حنا تغلبنا شوية على العوامل الطبيعية، قاومنا العوامل الطبيعية. السنة التل راه ما فيش، ما كانش لا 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 الغلة في التل. حنا نتمناو الدولة تشوف لينا حنا كيف الحال نتاع الصحراء المامشه، دعمنا بالاخر بالادوية بالاسمده. و déjà عندنا الماء راه هبط هنا في الصحراء. حنا نتمناو يدعمونا بالابار هذيك الارتوازيه باش يطلعوا لنا الماء، حنا نخدموا بالاريحيه. راك تشوفوا الخيرات، خيرات ربي، وحنا نحصدوا كون يعطينا ربي الامكانيات نحصدوا زوج مرات في العام. وزيد l'électricité راك تشوف فيه ناقص، وزيد نخلصوا ياسر.